مرحبا وكيف الحال؟ جاني سؤال في التعليقات عن شو بصير في وزنك لما بتاكل 10 حبات من المعمول في أيام عيد الأضحى، فكل عام وانتم بألف خير. مشكلة السؤال ما حدد المعمول كيتو أو معمول عادي، فجوابنا بحلقة اليوم حيكون عن الاثنين. شو حيصير في وزنك لو أكلت هاد أو ذاك؟ أكيد أنت بتحضر حلقة جديدة من توقيع صحي مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك. هنيئا لمن أتم فريضة الحج وتقبل الله طاعات الأشخاص اللي صاموا الفترة الماضية لين يوم عرفة. كل عام وانتم بخير في عيد الأضحى، عيد اللحوم. لكن ما بخفى عليكم انه الجانب الجانبي او الاساسي من اي عيد هو الحلويات الموجودة في هذا العيد، وخصوصا المعمول. اجاني سؤال بهذه المناسبة عن كمية المعمول اللي ممكن يستهلكه الشخص في فترة العيد دون ما يطلع من الكيتو أو دون ما يأثر سلبا على نزول وزنه. افترضت أنا حسن النية في السؤال وإنه كان المعمول المقصود فيه كيتوني، واللي ما بيعرف المعمول الكيتوني فطريقته بسيطة، إنك تعمل العجين من طحين اللوز وتحشيه بالفلفل الفستق الحلبي أو جوز عين الجمل بدل التمر، وبالتالي مع الستيفيا أو الزيلاتول بتطلع بأنت بحلويات كيتونية أو معمول كيتوني. هلا اللي بدك تعرفه انه انا غيرت السؤال هذا وطورته وخليت جواب او اخر الحلقة انه طب ايش بصير لو انت ما اكلت معمول كيتوني واكلت معمول عادي؟ والمعمول العادي هذا كان 10 حبات في اليوم ولمدة عيد الفطر اللي هو 4 ايام متتالية. شو بصير في وزنك؟ كم كيلو بتزيد اذا زدت اساسا؟ وحنحكي بالتفصيل بطريقة علمية ومسلية ان شاء الله اثناء الحلقة. اكيد رح تسالوني اسئلتكم جوا التعليقات. خلينا نبلش بموضوع الحلقة ونبلش بنحكي انه انت لما التزمت بالحمية الكيتونية التزمت عشان توصل هدف، اما كان بموضوع صحتك بموضوع مرضى السكري او عشان تخسر وزنك وتوصل لهدفك. فاذا كان وزنك بحدود ال 130 فما تتوقع انك توصل لوزنك خلال شهرين ولا ثلاثة، رحلتك ممكن تمتد لسنة. فبدك تعرف انه انت خروجك من الكيتو بيأخر وصولك لهدفك، ومش دائما خروجك من الكيتو سيء، بالعكس ممكن يكون إيجابي إذا كانت فترته قصيرة ومحسوبة، والأهم من ذلك إنك عارف التبعات للخروج. اليوم بدنا نحكي عن هذه التبعات. أولا أنت بتحرق في اليوم لما بتكون ملتزم بحمية كيتونية أو غير كيتونية، للسيدات من 2000 ل 2500 والرجال من 2200 ل 2700 سعرة في اليوم. وإذا أنت عم تعمل وجبة لوجبتين في اليوم فغالبا عمالك بتستهلك 1300 ل 1500 سعرة حرارية. ومن المعروف أنه أثناء فترات العيد بتزيد كمية الأكل لأنه في حياة اجتماعية أكثر، فبنتوقع أنه نزيد كمية السعرات ل 1800 سعرة في اليوم بدون ما نحس. إذا أنت بتستهلك حلويات كيتونية، والحلويات الكيتونية هذه اعتبرنا إنها 3، ولأنه الحلويات الكيتونية عادة سعراتها عالية فبنتوقع انه نلاقي استهلاكك من 3 حبات يوصل بحدود ال 400 ل 450 سعرة في اليوم الواحد من 3 حبات. والله كمية عالية. إذا ضفناها لل 1800 بنتكلم عن 2200 سعرة، معناته إذا كنت سيدة فما راح تنحفي ولا كيلو خلال فترة العيد، وإذا كنت رجل ممكن تنزل لك 200 300 جرام. مش بس هيك، تتذكروا كيكة الكيتو اللي احنا موجودة عندنا على القناة واللي رابطها موجود هون؟ هذه الكيكة إذا افترضنا أنه قسمناها ل6 أقسام بحيث أنه الحصة الغذائية للشخص الواحد سدس الكمية، فالحصة الواحدة للشخص 400 سعرة. خبز الكيتو الصغير اللي احنا بنحضره بالقناة وبرضه موجود رابطه هون، 4 حبات 4 رغفة صغار بكلفوك سعرات 335 سعرة. حلويات أو كيكة الفراولة ممكن الشريحة الواحدة اللي زي التوست توفر لك 216 سعرة، يعني الشريحتين 436 ولا 32 سعرة. حبة المعمول الواحدة الكيتونية من 150 ل 170 سعرة، يعني ال3 حبات برضو بيعطوكم بحدود 450 سعرة. هدول 450 سعرة مو مزح، هدول بثبتوا الوزن فترة العيد. مش غلط انك يثبت وزنك فترة العيد مقابل انك تنبسط مع الناس والعالم، لكن المشكلة اذا انت مفكر انه مع هاي الحلويات المحدودة
إنه وزنك رح ينزل، خصوصا إذا ما بتمارس أي نوع من أنواع النشاط الرياضي والبدني. معلومة على الهامش: يحتوي جرام الواحد من معمول التمر العادي غير الكيتوني المصنوع من التمر، بالإضافة للعجين من السميد أو الطحين، على 4 سعرات حرارية. حبة المعمول الواحدة وزنها من 30 ل 35 جرام، فبالتالي سعراتها من 120 ل 140 سعرة حرارية. إذا حبيت إنك تغير وتضيف بدل التمر جوز عين الجمل، أو إنك تضيف الفستق الحلبي، ترتفع سعرات المعمولة غير الكيتونية التقليدية من 140 لين 160 سعرة حرارية. إذا أنت بتروح بتزور صديق إلك في العيد أو أحد الأقرباء وضيفك ال3 أنواع، واحد التمر، جوز عين جمل، أو بالإضافة لهم فستق حلبي، وأكلت 3 حبات من عنده، فأنت بتكون أكلت بين ال 400 لل 450 سعرة ب3 حبات معمول فقط. السؤال بدي جوابه في التعليقات، اكتبوا لي حتى أعلق لكم عليه. كم بيت بتزور في العيد وكم حبة معمول بتاكل في كل بيت؟ علما انه اذا انت بتزور 4 بيوت وكل واحد اكلت فيها تنتين تقريبا حتاكل 8. طبعا في حال انك قررت تاكل معمول عادي وليس معمول كيتوني، فرجاء ما تكون بريء وتتوقع انه وزنك رح ينزل في فترة العيد، خصوصا اذا بالغت. فحبة المعمول الواحدة فيها 140 سعرة حرارية ل 160 سعرة حرارية، لكن هاي مش مشكلة، المشكلة انها موجود فيها سكر بكميات كبيرة. نتيجة تناولك السكر أكيد رح تفتح نفسك على الأكل أكثر، وبالتالي رح تزيد السعرات اللي بتستهلكها في اليوم. فإذا أنت متعود تاخذ 1500 سعرة في حمية كيتونية عشان تنزل وزنك، فمتوقع يزيد استهلاكك اليوم في العيد 40%، يعني 2100 سعرة فتحت عدادك لأنك جوعان أكثر. هذا غير ال 450 سعرة من 3 حبات معمول حتختارهم من معمول غير كيتوني. المشكلة اللي بتصير انه انت بتحول جسمك من السكر، من خلال السكر هذا، الى عملية بناء الدهون، وبتوقف عملية حرق الدهون. وهون بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا، ونسأل السؤال المهم: اذا انت قررت تاخذ 10 حبات من المعمول، وهدول المعمولات نفترض انهم 4 بالتمر، 3 بجوز عين الجمل، و3 بالفستق الحلبي، مو كتار صعبين بالذات اذا قرايبك كتار. خلينا نشوف شو بصير بوزنك. حبة المعمول الواحدة فيها تقريبا من 130 إلى 160 سعرة حرارية، يعني أنت حتاخد بحدود ال 1450 سعرة حرارية، ناهيك أنه أنت بسبب استهلاكك للسكريات حتاكل أكثر سعرات عن الأيام المعتادة اللي بيجوز تزيد 40%، فحتاخد لك بحدود ال 1400 سعرة زيادة عن ال 2100 سعرة. إذا هذا فعلا تحقق في كل يوم من أيام العيد، فأنت بتكون جمعت خلال فترة العيد 5500 سعرة حرارية. هاي ال 5500 سعرة حرارية مش مزحة في 4 أيام، حتزيد وزنك 750 جرام من الدهون الصافية لأنك أوقفت عملية الحرق. مش بس هيك، للأسف السكريات الموجودة في طعامك ما حتكون رحيمة فيك، لأنها حتحبس مع كل جرام بتاكله 4 جرامات من المي. هذه الموية رح تنتلي في جسمك وتزيد وزنك من 2 إلى 3 كيلو. بالإضافة أنت لل 750 جرام، يعني خليني أكون رحيم معكم وأقول لكم إنه بتزيد 3 كيلو ل 3 كيلو ونص، يعني إذا وزنك 77 بتشوف ال 81. مو مشكلة، هذه بتصير في أحسن العائلات وبتصير في أي حدا ملتزم بالحمية الكيتونية، بس ما تفكر إذا أنت طلعت من الكيتو إنه ممكن ينزل وزنك، لأنه عملية النزول بالوزن عملية صعبة على الجسم، ولما أنت تجبر جسمك ينزل بوزنه ما بيصدق يلاقي وقت يرفع فيه الوزن من تاني. فبدك تكون حريص انه لما بتزيد اكلك تزيد نشاطك الرياضي. انا شخصيا على الصعيد الشخصي بختار يوم والمسويات باخذ الاشي الممنوع اذا بدي اكسر في الكيتو في العيد، حتى ما اضلني جوعان لاخر اليوم، بكسر في النهار. كل حسبتنا هذه ما شملت فيها انك راح تاكل رز ولا راح تاكل عيش او خبز. فبنهاية حلقتنا لليوم، كونوا حريصين انه تستمتعوا في العيد. اللي عنده رحلة طويلة وصار له زمان في الكيتو، لو كسر أول يوم عيد مش مشكلة، بس اللي صار له 3-4 أسابيع ما وقت إنك تطلع من الحمية وتاخذ إجازة، لأنك لسه ما بدأت. بنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفتوا المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير،
فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتاع تشجيعكم نستمر. اكتب أسئلتك في التعليقات، فسؤالك اليوم حلقتنا بكرة. أكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك، عالم سمارز كيتو أند فاستنج بلانت. وتقدروا تتابعونا في تحدي المليون للصيام والحمية الكيتونية لخسارة أكبر عدد وزن من الوزن، وحتى تربح الجائزة لأكبر خاسر للدهون من خلال موقعنا الإلكتروني www.samarazketolife.com. حتلاقوا آخر مقالة مسجلة وحط لكم رابطها تحت الفيديو حتى تشوفوا الشروط حتى تربح الجائزة. أكيد لأني حربح شخص وسيدة ورجل. فبنشوفكم إن شاء الله في الحلقات القادمة. كل عام وانتم بخير وبأمان الله. مع السلامة. باي.